هو الرز ما بيخشش جوه ليه؟ يوه انا زهقت. ايه اللي زهقك يا فوفه كده؟ ما انت مش حاسس بحاجه. تعالى انزل معايا احشي المحشي ده. ايه؟ محشي ايه ده اللي احشيه ده؟ المحشي ده بتاع البنات بس، انا راجل. راجل انزل احشي معايا يا عمر، المحشي كتير. انا مش هرد عليكي. هو ايه ده؟ هو عشان راجل يعني مش عايز يساعدني؟ وفيها يعني لما يساعدني ايه ده؟ مالك يا فريد؟ انت بتكلمي نفسك كده ليه؟ انا يا ماما مش عارفه احط رز جوه البتنجانه دي، كل ما احطه الرز بيطلع بره وبيقع. هو انت مش هتتعلمي حاجه كده ابدا؟ خلاص روحي انت اكلي قميص لبابا عشان نازل فرح ضروري، وانا هكمل المحشي. اهو كده انا في الكوي والسريه.